رغم ان سمكه ابو سيف شبه قوي سمكه المارلين وسمكه ابو شراع، لكن هم في الحقيقه 3 انواع مختلفين من السمك، وده يبان من زعنفه الظهر. هتلاقي في سمكه ابو سيف زعنفه الظهر موجوده بس فوق حته الخياشيم، اما في سمكه المارلين هتلاقي زعنفه الظهر موجوده فوق الخياشيم وتنزل بالتدريج لورا، اما في سمكه ابو شراع عندها زعنفه الظهر كبيره جدا وبطول الظهر كله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا بيكم في قناة السمك في اسكندرية، معاكم عمرو ابو الوفا، والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن سمكة ابو سيف او السياف، ولو انت في ابو قير هتلاقي اسمها صباط او باش صباط، والتسمية الاخيرة دي هي اللي منتشرة بره مصر في البلاد العربية زي ليبيا مثلا. سمكة ابو سيف اكتر حاجة بتميزها زي ما قلنا ان زعنفة الظهر عالية وفي نفس الوقت مقتصرة على منطقة فوق الخياشيم، وكمان جسمها اسطواني لانها سريعه جدا في الميه، وجسمها معلوش قشور وجلدها شبه جلد القروش شويه، بقها عامل زي العصافير وما فيهوش اي اسنان، لكن طبعا المنقار العلوي شبه السيف قوي وهو اصل التسميه طبعا بتاعت السمكه، ولونه من فوق غامق ومن تحت فاتح. وفي كل انواع السمك اللي عنده سيف يعتبر سيف سمكه السياف هو الاطول بينهم. ازاي؟ يعني انت مثلا لو جبت سمكه سياف وجبت سمكه مارلين الاثنين نفس الطول، هتلاقي ان طول سيف سمكه السياف اطول من سيف سمكه المارلين. مع ذلك سبحان الله السمكه دي مش دايما بتعتمد على السيف بتاعها في الصيد. ازاي يعني؟ دلوقتي سمكه سريعه جدا وما عندهاش اسنان، فهي بتعتمد على سرعتها العاليه جدا اللي بتوصل ل 100 كيلومتر في الساعه. طبعا في ابحاث بتقول ان السرعه دي مبالغ فيها، لكن اغلب الابحاث بتقول ان سرعتها 100 كيلومتر في الساعه، وبعض الابحاث القليله بتقول ان سرعتها 36 كيلومتر في الساعه. المهم ما علينا يعني من القصه دي، قصه ايه؟ باحثين في بعض. هي سريعه جدا في الميه وما عندهاش سنان، فهي اصلا سلاحها الاساسي السرعه وتمشي بسرعه تبلع السمكه. اما السيف يعتبر سلاح ثانوي، يعني ممكن تضطر تستعمله فتستعمله، وهو سلاح رئيسي في الدفاع عن النفس. يعني لو اي سمكه مفترسه اكبر منها زي سمكه القرش مثلا ممكن تستخدم سيفها عشان تدافع عن نفسها. سمكه ابو سيف محبه جدا للترحال وموجوده في كل حته في العالم تقريبا. اهم حاجه ان درجه الحراره ما تقلش عن 5 وما تزيدش عن 27، وهي طول الوقت في حاله ترحال بحثا عن غذاء او درجه حراره مناسبه. يعني هي مثلا لو هي موجوده في الشمال، بعد كده الشتاء جه في الشمال تروح ناحيه الجنوب، لو الشتاء جه في الجنوب تروح ناحيه الشمال، وهكذا. واكتر درجه حراره مفضله ليها اللي هي 18 من 22، يعني لو هي في درجه حراره من 18 ل 22 وعندها غذاء كافي ممكن ما تتحركش من مكانها. سمكه ابو سيف من الاسماك العايمه، بس مش بتفضل قوي بقى جو الاسراب، ملهاش هي في جو الاسراب. كبيرها تمشي في مجموعات صغيره وبيكون المسافات بينهم كبيره، يعني المجموعه الصغيره بتبقى ماشيه وبيبقى كل فرد وفرد تقريبا بينه وبين الثاني 10 متر. بيفكرني مثلا بينا احنا ايام الكورونا، الله لا يعيدها ايام. سن سمكه ابو سيف دايما يعمل مشكله للباحثين، يعني دايما اي باحث او اي عالم يروح يجيب سمكه ابو سيف يبقى مش عارف عندها كام سنه بالظبط. طب ليه؟ دلوقتي اي سمكه ممكن نقدر عمرها ازاي؟ عن طريق عظمه الاذن اللي بيسموها ايه؟ اوتوليسيس. فالعالم من دول يجيب مثلا العظمه دي ويبدا يشوف الطبقات اللي اتكونت جوه العظمه، تقريبا كل طبقه بسنه. عند سمكه ابو سيف العظمه دي بتاعت الودن اللي اسمها اوتوليسيس صغيره جدا، فبيكون صعب انك انت تعرف الطبقات اللي جواها، بالتالي صعب جدا انك انت تعرف عمر السمكه. لكن هي بتوصل للبلوغ عند سن من 4 سنين ل 6 سنين او طول 2 متر، واقصى سن مسجل ليها هو 9 سنين او 12 سنه او 16 سنه، وبعض المصادر قالت 20 سنه، وكل مصدر بيعلي على التاني. وانا فهمتك بقى القصه ان اصلا ايه العمليه دي مش دقيقه قوي. اكبر سمكه ابو سيف مسجله طولها 4.5 متر ووزنها 650 كيلو جرام. موسم التزاوج لسمكه ابو سيف بالنسبه للبحر المتوسط بيكون شهر 7 و8 قرب السواحل الايطاليه، وبيتم ملاحظه الذكور وهي بتطارد الاناث وبيكون بينهم زي لغه غزل كده، وبعد كده بيعملوا ايه زي كابلز مع بعض، كل ذكر مع انثى بيفضلوا مع بعض طول موسم التزاوج. الانثى الواحده بتضع خلال الموسم كله من مليون ل 29 مليون بيضه. ونلاحظ هنا ان موسم التزاوج مرتبط جدا بدرجه الحراره، لازم تكون 25 درجه تقريبا، ولو سمكه ابو سيف لقت مكان طول السنه درجه الحراره فيه 25 درجه هتفضل تتزاوج وتتكاثر طول السنه. البيض بيفقس بعد التلقيح بيومين ونص، وبتكون الولده شكلها مميز جدا. سمكه ابو سيف بتعتمد على النظر في الصيد، فانت تلاقي عينيها واسعه جدا، وفي نفس الوقت ايه زي ما قلنا قبل كده عظم الاذن بتاعها صغير لانها مش بتعتمد على السمع قد كده. لكن سمكه ابو سيف فيها خاصيه فريده جدا. دلوقتي كل انواع الاسماك بتبقى درجه حرارتها نفس درجه حراره الميه، يعني السمكه مش بتقدر تدفي نفسها. لكن سمكه ابو سيف فيها بقى ميزه خطيره جدا، ان عندها نظام تدفئه بيشتغل على العينين والدماغ، فبيخلي العينين والدماغ بتاعت سمكه ابو سيف درجه حرارتها اعلى من الميه من 10 ل 15 درجه مئويه. يعني لو هي في ميه درجه حرارتها 25 درجه مئويه، هيبقى درجه حراره العين والدماغ عندها تقريبا 35 درجه مئويه. طب وايه الفايده بالخاصيه دي؟ الفايده بالخاصيه دي بيخلي عينين تعمل بشكل افضل وبيتم التركيز اكتر في الصيد. طب ليه الخاصيه دي فريده جدا؟ لان المصدر بيقول من 25,000 نوع سمك
في 22 نوع سمكه بس اللي عندهم الخاصيه دي. سمكه ابو سيف رغم ان العمق المفضل ليها من 0 ل 75 متر، لكنها سجلت اعماق مذهله وصلت تقريبا ل 3 كيلو. بالنسبه للصيد، سمكه ابو سيف معشوقه الصيادين المحترفين. ليه بقى؟ لان هي سمكه قويه جدا وبتعافر وما بتستسلمش، ومصيدها متعه كبيره جدا. وحتى ليها فيديوهات كتيره جدا على اليوتيوب، هتلاقي الصيادين الاجانب بيصطادوها يوصلوها لحد المركب، واول ما يوصلوها لحد المركب يفكوها ويسيبوها، هو خد المتعه ومش عايز ياكلها. بالنسبه للاكل، سمكه ابو سيف شهيه جدا في الاكل، طعمها جميل جدا، بتمشي قليه وتمشي طاجن وتعمل على الجريل، وانا عن نفسي عملت لها فيديو هنا على القناه مشويه فحم، بصراحه طعمها جميل جدا ومفيش طريقه اتعمل بيها الا وقده. لكن برده في تنبيه مهم جدا بالنسبه للحم سمكه ابو سيف، ان في نسبه عاليه من الزئبق، فيستحسن ان انت ما تكترش منه. يعني يستحسن مثلا ايه بكبيرك 3 4 مرات في السنه، لان هو في نسبه زئبق عاليه زي سمكه الدراك بالظبط. وخلي بالك الاسماك اللي بيكون فيها نسبه الزئبق عاليه، بالنسبه دي بتزيد كل ما حجم السمكه يكبر. فبالنسبه لسمكه الدراك وابو سيف، الاحسن انك انت تجيب الاحجام الصغيره منها، ما تجيبش الاحجام الكبيره، حتى لو الاحجام الكبيره طعمها احلى انا عارف. المهم زي ما قلت لك ما تكترش منها في الاكل. وكمان لو حد عنده انزيمات كبده عاليه او عنده مشاكل في الكبده عامه، بلاش ياكلها اصلا. وربنا يسلم الناس جميعا. يا رب المحتوى يكون عجبكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه وصلوا على النبي صلي.